الحمد لله الذي رزقنا زيارة رمضان في هذا العام، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أمرا وحكما وعلما وذاتا وصفاتا. وأشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا وإمام أئمتنا سيدة ذمة دوراننا حازق بداننا رونق زماننا وجدراننا ومكاننا هادي سبيلنا راضي خليلنا شافي عليلنا بوحدة رب جليلنا وبنسبة قلوب ذهيلنا وفتيلنا وحطيلنا وشكيلنا محمد أحمد المقام عند الله محمد أجمل المقام عند الله محمد أرفع المقام عند الله محمد أنور المقام عند الله محمدا أحمدا حامدا محمودا قاسما عاقبا عبد الله نبي الله رسول الله خليل الله دليل الله ودليلنا محمد رسول الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. وقال تعالى في مقام آخر حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين ونفعني وإياكم بالآيات البينات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم قديم ملك بر ورب رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ألا له الحكم والأمر تبارك الله رب العالمين وأشهد أن سيدنا وسندنا محمد كما قال الله تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا معهم اللهم اخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم اللهم شتت شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم باعد بين كلمتهم زلزل أقدامهم أنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأفضاهم علي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر صفحے سیدھی فرما لیں موبائل فون بند کر